السلام عليكم. شحال شحال كي دايرين؟ بخير، لاباس، هانيه؟ تعاودوا هاني باقا كيما البارح، اليوم شويه. المهم البارح في الليل واليوم دابا حاليا الحمد لله. اليوم ما غنمشيش للطبيب، غنحاول نصبر نشوف واش غادي يبقى شادني الصداع ولا ما غاديش يبقى شادني. المهم من هنا العشية لا جاني غنمشي، ما جانيش غنخلي حتى الغدا باش نحاول نشوف واش كنبرا ولا داك اللي بارد كيديروا لي غير كيبردوا ليا ويعاود ينوض. المهم لا اله الا الله. انا خوتي راه كايناش في البريتش ديالي، كاينه في البريتش تاع واحد الدار حدايا خاوية. من نهار مرضت وانا فيها البريتش ديالي قنطت فيه، مع فاش مرضت ما تنتحركش. جبت الحوايج باش نمشي للطبيب من الماريو لحت كلشي وهداك الشيء الصداع. نسالي ان شاء الله ونمشي. هداك الشيء هزيت شفت معايا واحد السلة مراية تاع الدوش. فين هي؟ هاي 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 الزريقه هادي فيها داكشي تاع الدوش باش تندوش، باش تندوش. المهم بزكوج خانت لا راه داك الدوش الخفيف وصافي. قلت لي الثلاجة المونساني دروك عاقلين عليها، فيما مشيت راهي جره حيت حدا الدار. داكشي جبت الفطور، داك الماكلة جابتها ليا مرا صاحبتي البارح في الليل، ناكل واحد شوية باش ناكل الدواء. ايوا هذا فطور بس ما نقدرش نفطر، كملتش هذا. صك في حويجات فوطي. المهم انا راه ما غير مجبده، ما تنقدرش نجلس. الا جلست واحد الدقيقة صافي تنتكروج. ياك نتوما هانيين بخير، اموركم هانيه، اش كتعاودوا؟ ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه وسلامه يا رب، ولا لا يضركم ولا لا يضر اللي عزيز عليكم. وتنشكركم كلكم بواحد بواحد، الله يكثر خيركم على الدعاوي، والله يكثر خيركم على فيما مشيت تلقى الترحه وتلقى الناس تسول وتلقى اللي يخطيكم عليا اغلى ناس. وزدتو ساندتوني وحق الله عطيتوني القوة، الله يكثر خيركم. ايوا حنا جالسين. المشكلة هو انه نهار مرضت نهار تفعلت لي القناة باش تعرفوا المنحوس منحوس، وبغيت غير نفرح بها ما طلعت لياش الفرحة، ما عرفتهاش كاع. قلت غير لا اله الا الله محمد رسول الله. واش غنقول لكم، عطاني لا وليت لاباس هاد اليومين غادي ندير لكم شي live تفرحوا معايا فيه. وعطاش زغرت لكم وصافي، اش غندير لكم؟ الله يحفظكم، والله يا فرحه ما تمت. شحال وانا عافاكم، عاونوني ساندوني طلعوني نزلوني، تطلع تسمو تخبط مع الارض، ما كاين شي تصافي. واحد قال لك ما عنده زهر، كاين حمد الله وشكرتكم. عندي حبابي كيسولوا فيا اللي خطاكم عليا، الله العظيم. شوفوا ملي سكنتي لصق شي بلاكه ديال شي حانوت ولا شي restaurant ولا ما عرفتش داكشي ملصقين، انا ما كنحملش هكاك. شي دابا هذاك الشيء اللي دايرين تما راه دايرين ليا الدبيله على قلبي. normalement الواحد يدخل النمرة في التليفون او لا في البلاكار ديال حتى هذاك البلاكار ماشي مشكل، بنادم يحلو ويخشيه من الداخل، او لا في المطبخ الكوزينة بلاكار تحل داخل، ضروري بنادم يلصق هكا. حق الله العظيم لا سبحان الله، كلها كيخلقوا سيدي ربي. ايوا لا اله الا الله. عرفتي راه دايرة ليا الدبيله هداك الشيء تنشوف فيه من نهار جيت جلست في هاد البريتش. اللي قال لكم حيت انا عندي البريتش ديالي. معاطي البناية من اللور. ce qui fait ما كاين شي مازال. هذا هنايا جاي الشارع، تنحل في الليل، تنحل واحد شوية بعدا كنا تنتنفس، واخا ما تنجلسش تما كنا تنتنفس. راه déjà كنت مصوره شحال هادي في هاد شي فيديو تما، ديك التقينيته دايرة لكم، ما عرفتش خفه نزربان وما عقلتش اش داكشي. والمهم احبابي، انا بغيت نطلع لكم ومنها ندير هذا الفيديو. نتمنىكم تبداو تشوفوا لي الفيديوهات اخوتي باش نستافد شي شويه، الله يرحم لكم الوالدين. ولا بقيت انا هكا راه هنا مشيت عندي جبده ديال هاد الباري وديال هاد العلاج، الله يحضر السلامة وصافي. والمهم الله يرحم لكم الوالدين والله يكثر خيركم وشكرا لكم. نتمنى تكونوا بصحة وسلامه يا ربي، وعواشركم مبروكه وتصوموا وتعاودوا وتكونوا فرحانين وناشطين وبصحه جيدة، وتكونوا دايرين بالناس اللي تيبغيوكم. الناس اللي ما تيبغيوكم لا ليه ديرهم لكم في الطريق. يلا je vous aime مش حامض، وراني كنت ندوي مع عقلاش اش كنقول. راه كاين المونتاج لا صح مسكينه هكا وصافي. المهم شوفوهم لي الله يرحم والديكم، راه اختكم خصها تطلع على هاد السنس، على التكاتك ولا تهضر على هاد السنس، مشيتو فيها يا الصقاين. ايوا غير تحملوني وصافي. الله يحفظكم. شوفوا لي الفيديوهات، انا مزاوقه فيكم، قولي على زين فيديوهاتك. المهم هانتوما عاد تلقاو صافي، اش غديروا؟ هادشي اللي عطا الله هاد الساعة مازال ديال ومازال تقادي، لا طول الله في العمر. يلا كنحبكم نحماق عليكم، وسمحوا لي ترترت بزاف راه حيت ما كنهضر مع حتى واحد. تطيح تبكي، نوض نبكي، نسكت، نتخنن بوحدي. الحمد لله على كلشي. يلا je vous aime، بسلامه.